تعالوا بقى مع بعض نعمل الرقاق الفلاحي الطري الجميل ده. سهل وسريع جدا، يعني ما بياخدش اي وقت ولا اي مجهود. اللي هو تعمليه لا هتخمري ولا هتفردي، وتلاقيه مورق من غير ما تفردي ولا تعملي اي مجهود. ازاي بقى؟ تعالى اقول لكم الطريقه سهله جدا. هتجيبي شويه دقيق، كميه اللي انت عايزاه، تحطي عليه رشه ملح كده، حوالي نص معلقه ملح صغيره، وتحطي باقي معلقتين سمنه كده. وتعجني بلبن او لبن على ميه، يعني اللي انت عايزاه. انا عجنت بلبن، ولقيته كان محتاج شويه تاني، وكان ما عنديش لبن تاني. زودت شويه ميه صغيرين، ربع كوبايه ميه. يعني هو في الاصل بيتعجن بلبن بس صافي، بس لو زودت شويه ميه على اللبن مش هيقول لا، برضو بيبقى جميل جدا برضو. نفضل بقى نعجن كده، نحط شويه بشويه علشان ما تجيش مره واحده تلاقيه بقى ايه، احتاجتي تحطي دقيق تاني كتير. شويه بشويه لحد ما تلاقي العجينه بتاعتك لمت ومتماسكه ومش بتلزق خالص. يعني احنا مش عايزينه عجينه اللي هي زي ما انتم شايفين كده، العجينه بتاعتنا طريه بس ما بتلزقش خالص. والميزه فيه ان هو يعني مش بيحتاج حتى ان انت تسيبيه يرتاح. يعني حاجه هتدخلي المطبخ هتعمليها وتسويها 10 دقايق وتخرجي بيها للولاد على طول ياكلوا. وقطعيه بقى الحجم اللي انت عايزاه. يعني انا بحب اقطعه كده في حجم اليوستفندية كده. وبعد ما نقطعه على طول بنبدأ نشتغل فيه، مش بنسيبه يرتاح لانه مش محتاج. احنا مش بنفرد فرد، ده احنا بنفرده حاجة بسيطة كده. ممكن بقى بالنشابة، ممكن بايدك كده بالراحة تبططيه، بس هو محتاج مش فرد، هو تبطيط حاجة بسيطة كده. بحيث ان انا عايزة السمك بتاعه تخين شوية. انا مش عايزاه زي سمك الرقاق، انا عايزاه تخين شوية. حتى اوريكم دلوقتي لما افرد اول واحدة، بصوا كده مفيش مش فرد يعتبر حاجة، بس احنا بس ايه بنوسعها كده حاجة بسيطة اهو. يعني خلاص كده كده يعتبر خلصت خلاص. انا اوريكم دلوقتي بعد ما بس ايه في جنب تخين شوية كنت بفرده، بتبقى خلصت خلاص. ما فيهاش فيها ايه اللي فيها، سهلة جدا وما بتاخدش وقت اهي. شايفين انا عايزاها بالسمك كده بقى، عايزاه تبقى تخينة شوية. يعني هو تحسوا حاجة كده بين الرقاق وبين الفطير. اللي هو يعني بتفرديه زي رقاق كده، مش بتعمليه زي الفطير كده. بتبقى الفطير طبعا انتوا عارفين بنفرده بقى يبقى شفاف خالص ونقعد نعمل طبقات. لا، بنفرده بسهولة خالص كده. بس بعد ما يستوي انا هوريكم، لو انا بفتحه كده بتحسوا ان هو من جوه عامل زي طبقات، مع ان احنا ما عملناش اي طبقات فيه اصلا. والميزه برضو ان هو زي فكره الحاجات اللي بتنفع تتاكل مع الفطير بتتاكل معاه. يعني تحطي معاه عسل، تحطي معاه حلاوه، تحطي معاه جبنه، تحطي حلاوه، تحطي عسل بالطحينه، تحطي كل الحاجات اللي ينفع تتاكل مع فطير. يعني تحطي حاجات حادقه او حاجات حلوه. طب انتوا عارفين اكتر حاجه انا بحبها معاه، طعمها بحبها فيه جدا؟ الجبنه القديمه. شفتوا بقى من جوه ازاي مورق وجميل، واحنا ما عملناش فيه اي حاجه ولا طبقنا ولا عملنا اي حاجه، من نفسه كده. بجد جميل، جربوه ان شاء الله يعجبكم. ما تنسوش بقى اللايك والمتابعه او الاشتراك.